أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع هذه المداخلة كما ورد على لسان السيد رئيس الجلسة تتحدث عن ذلك التكامل الذي ينبغي أن يكون في عملية الإصلاح ولا سيما في المنظومة التربوية. لذلك فالمداخلة تقصد استبانة هذا التكامل بين العلوم من جهة وبين الإصلاح والعلوم من جهة أخرى. وتحقيقا لهذا الاختصار سأحدثكم عن مضمون المداخلة بشكل عام حتى أكون وفيا لأمر السيد رئيس الجلسة. تجاوزا أو قفزا على المدخل المفاهيم المتعلق بتحديد مفهوم الإصلاح وتحديد مفهوم التكامل العلمي، أقول بأن الإصلاح عملية ضرورية وحاجة بشرية، وهي كما في الرؤية القرآنية عملية شاملة متكاملة تنتاب جوانب الحياة كلها. فالإصلاح في القرآن الكريم لا يتحدث عن جزء معين من منظومة الحياة، وإنما يتحدث عن الشخص في نفسه كما في علاقته مع أسرته كما في علاقته مع محيطه وصولا إلى النظام بشكل عام ثم مرورا إلى الأمة. فمفهوم الإصلاح إذن هو مفهوم شامل متكامل، وهذا التكامل الذي هو من خصائص الإصلاح ناسبه في إتيانه وتحقيقه أن تكون المقاربة التي بها يكون هذا الإصلاح من نفس الجنس هذا الإصلاح، وهو التكامل وهو الشمول، وهو أن تكون هنالك مداخل متعددة لعملية الإصلاح. وهذا هو الذي نقصده بالتكامل الذي ينبغي أن يكون من حيث التأطير العلمي ومن حيث الرؤية العلمية لقضية الإصلاح. ذلكم أنه لا يمكن لأمة قد خطبت بقول الله تعالى اقرأ أن تتجه لمعالجة قضية كقضية التربية وأعظم بها من قضية من زاوية واحدة، وإنما لابد لقضية كقضية الإصلاح أن تكون هذه الزوايا التي تشكلها والتي تكون متضمنة لها حاضرة في الرؤية التي نقارب بهذه القضية. أعني بذلك أنه لا يمكن لهذا الإصلاح أن يتحقق إذا لم تكن المقاربة التي نعتمدها مقاربة متكاملة تستمد خصوصياتها وسماتها وخصائصها من هذه الرؤية الكلية، من هذه الرؤية المتكاملة للرؤية الإسلامية التي تعالج الإنسان في نفسه وتعالج الإنسان في علاقته مع محيطه وتعالج الإنسان فيما يتعلق بجميع المتدخلين في الحياة العامة. وقد جاءت ضرورة الحديث عن هذا التكامل لاعتبارات شتى، منها أنه في زماننا أصبح نعاني من مشكلة تتعلق بالتخصص أو ما يسمى بالنظرة التجزئية للقضية التي نعالجها أو ما يسمى بالنظرة الواحدية، إذ أنه في هذا التخصص لم يعد بالإمكان الإحاطة بالموضوع من كل جوانبه، وإنما أصبحنا نرى أن القضايا التي تكون معالجة من قبل علم واحد إنما تكون جزئية، والحال أن هذه القضية التي تكون من علم واحد ينبغي أن تكون نقطة من مجموع النقاط التي ينبغي أن تتضافر فيما بينها من أجل الوصول إلى رؤية إصلاحية متكاملة كما كان عليه الشيخ الأمر عند شيوخنا الأجلاء، عند علمائنا الأفاضل كابن رشد في جمعه بين الحكمة والشريعة، وكذلك فيما يتعلق بأيضا الشيخ زروق في جمعه بين الحقيقة والشريعة والطريقة، وفيما يتعلق عند علمائنا الكبار الذين كانوا ينطلقون من أمر مفاده أنه لكي نصل إلى الحقيقة ينبغي أن نسلك مسالك متباينة. هذه المسالك لا ينبغي أن يكون فيما بينها التضاد، وإنما ينبغي أن تكون متضمنة لعنصر الانسجام والتمام والتكامل، كما ورد في قاعدة من القواعد التي أوردها الشيخ زروق في كتابه الماتع قواعد التصوف عندما قال لا يلزم من اختلاف المسالك اختلاف المقصد، لا يلزم من اختلاف المسالك اختلاف المقصد. فالذي ينبغي أن يكون حاضرا في هذا الأمر هو أن اختلاف المسالك وأن اختلاف المقاربات العلمية التي يأتيها كل مصلح ينبغي أن تكون داخلة
في إطار عام، وهذا الإطار العام هو الإطار الذي نسميه بالإصلاح. هذا الأمر الأول. الأمر الثاني الذي يجعل الحديث عن قضية تكامل العلوم في إطار الإصلاح أمرا مهما وذا بال هو فشل الحداثة التي يدعو إليها الكثير والتي أصبحنا نعيش امتداداتها في زماننا هذا، فشلها في تحقيق هذه النظرة التوحيدية في مقاربة الحقيقة التي يروم من يبحث الوصول إليها. بمعنى آخر أن الحداثة وإن كانت قد نجحت في التبشير بما يسمى بالعلم، وفي التبشير بما يسمى بالتقنية، وفي التبشير بما يسمى بالشبكة، فإنها فشلت فشلا ذريعا في أن تسعى إلى تحقيق ذلك الانتظام بين خيوط هذه العملية وصولا إلى النظرة التوحيدية التي تسعى إلى أن تأخذ من كل مجال ما يفيد وأن تستمد من كل علم ما ينفع تحقيقا للتكامل الذي نرومه والذي نريد أن نصل إليه. وهذا ما اعترف به الغربيون أنفسهم. الغربيون اليوم يعترفون بأن الحداثة وإن وصلتهم إلى هذا الذي قلناه على مستوى الشبكة وعلى مستوى التقنية، لكن في الحقيقة أوقعتهم في ذلك التقزيم للحقيقة. وهذا هو الذي دفع ببعض كبار علماء الإبستمولوجيا إلى القول في الوقت الذي أصبحنا فيه أناسا نعرف أكثر فأكثر عن الأشياء الأقل فالأقل، فإننا في الوقت نفسه للأسف أصبحنا أناسا نعرف أقل فأقل عن الأكثر في الأكثر. في الوقت الذي أصبحنا فيه أناسا نعرف أكثر فأكثر عن الأشياء الأقل فالأقل، فإننا في الوقت نفسه أصبحنا أناسا نعرف أقل فأقل عن الأكثر فالأكثر. بمعنى آخر أن هذا الذي أصبح الغرب يعيشه اليوم وإن بدا في ظاهره نوعا من التقنية ونوعا من العلمية ونوعا من الموضوعية، لكنه في الحقيقة فشل في أن يقارب المشكلات التي تعيشها الأمة ويعيشها العالم معالجة حقيقية، إذ أن كل هذه المقاربات التي يقدمها هي مقاربات جزئية لم تصل إلى ذلك التكامل الذي يفرضه عمل الإصلاح وتقتضيه الرؤية الإصلاحية الإنسانية كما ينبغي أن يكون. وهذا أيضا ما أدى بمنظمة الإسيسكو أو اليونسكو إلى أن تصدر تقريرا سنة 2010 تتكلم فيه عن ما يسمى بموجة ما بعض التخصصات، والتي تشير في مضمونها إلى أن هنالك أزمة حقيقية يمكن أن تؤدي بالناس إلى ما لا تحمد عقباه فيما بعد التخصص، لأن التخصص وإن نجح في أن يسبر أغوار جزئية من الجزئيات فإنه في الحقيقة في الحقيقة لم يفلح في الإحاطة بالموضوع في كليته وفي شموليته، الشيء الذي دفع بهؤلاء إلى لفت الانتباه إلى ضرورة العودة إلى المقاربات المتكاملة. وهذا ما أصبحنا نراه في جل المؤسسات فيما يسمى بالمؤسسات حتى العلمية التي لم تعد ترى إلى الشخص الواحد يمكن أن يجيب إجابة كافية، وإنما لا بد من مؤسسة تتضمن خبراء وتتضمن متخصصين يجتمعون فيما بينهم ويتبادلون الأفكار فيما بينهم سعيا إلى الوصول إلى ذلك التكامل الذي ينبغي أن تكون به المقاربة طلبا للتمام والكمال حتى فيما يتعلق بالدين وحتى ما يتعلق بالفتوى. أصبحنا اليوم نتكلم عن ما يسمى بالاجتهاد الجماعي. لكن لابد هنا من الإشارة إلى مسألة مهمة ونحن نتكلم عن قضية التكامل في العلوم، وأنه عندما نتحدث عن التكامل في إطار العلوم فإننا لا نقصد جعل هذه العلوم في مرتبة واحدة، وإن كانت هذه العلوم كلها ضرورية في الوصول إلى الحقيقة المبحوثة المنشودة، لكن لا بد وأن هنالك أولويات فيما يتعلق بهذه العلوم، كما هو الشأن بالنسبة للجسم نفسه. فالجسم وإن كانت أطرافه ضرورية من أجل أن يتحرك الإنسان وأن تكون حركات هذه الإنسان حركات يعني سوية وأن يكون سويا كما خلقه الله تعالى، لكن هذه الأطراف التي تشكل الأجسام تختلف من حيث نفعها العام وتختلف من حيث جدواها بالنسبة للإنسان، فلا يمكن أن نقارن بين الرجل والمخ والدماغ والقلب، وإنما هنالك
اختلاف على مستوى ضرورة هذه الأعضاء بالنسبة للجسم، ونفس الشيء بالنسبة لهذا الأمر. عندما نتكلم عن الرؤية التي ينبغي أن تعتمد التكامل في الإصلاح، فإننا نقصد أن هذه الأمة التي هي أمة الإسلام لابد أن تضع في صدارة أولوياتها ما يتعلق بأصولها وثوابتها، ونقصد بذلك القرآن الكريم وما صح من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولابد أن تستأنس في ذلك باجتهادات علمائها الأماجد الذين استفرغوا وسعهم في التفاعل مع الوحي تحقيقا لمختلف الإجابات التي عاشتها الأمة في مراحل متنوعة. ثم إننا عندما نتكلم أيضا عن هذا التكامل فإننا نقصد التكامل من حيث المناهج، والتكامل من حيث المدارس، والتكامل من حيث الأدوات، والتكامل كذلك من حيث المصادر. فهذا التكامل الذي يتحقق على مستوى المصادر ويتحقق على مستوى الأدوات ويتحقق على مستوى المناهج والمدارس من شأنه أن يقدم العملية الإصلاحية كما نرومها ونقصدها. أما إذا كان الأمر تبعيضيا جزئيا فإن حالنا سيكون كحال ذلك الذي ينظر بعين واحدة، يمشي وفق المسار الذي يبصر به ما على تلك العين التي تبصر، ولكنه يهدم في ما يتعلق بالجهة التي توجد فيه العين التي لا تبصر. إذن فلا بد أن يكون هذا الاستمداد الذي نريده في عملية الإصلاح استمدادا من المصادر واستمدادا من الأدوات والمناهج الذي يحقق لنا هذا التكامل الذي نريد أن نصل إليه. تمثيلا لهذا الذي أريد أن أصل إليه فيما يتعلق بهذا التكامل فيما بين العلوم، سأقدم ذلك التكامل الذي نقصده ونريده فيما يتعلق بين علمين اثنين. ونحن نتكلم، وقد ورد على لسان أستاذنا الفاضل السي مصطفى أنه تكلم عن التعليم الديني وتكلم عن التعليم العتيق، وأريد أن أسهم برأيي في مسألة تتعلق بالنص الديني فيما يتعلق بتحقيق هذا التكامل الذي من شأنه أن يجبر ذلك القصر الذي حصل في أذهاننا وتصوراتنا ومناهجنا، ومن شأنه كذلك أن يقوم الوجهة التي نسير وفقها. ويتعلق الأمر بتلك العلاقة الموجودة بين الحديث والفقه، لأننا نتكلم عن النص الديني ونتكلم عن التعليم العتيق، ولا شك أن النص الديني يشكل الأساس الأصيل ويشكل الأرضية الأثيلة التي يعتمد عليها المصلحون في بناء تعليم عتيق راشد يسعى إلى تخريج أجيال راشدة تحقق ذلك الصلاح المنشود في أنفس أجيالها وفي أنفس محيطها. هذا التكامل الذي أقصده هو ذلك الذي ينبغي أن يكون بين الفقه وبين الحديث، إذ الأسف هو أنه ذاع وشاع، بل أصبحنا نعاني من ذلك التسلط الذي مورس علينا من هذا الذيوع الانتشار في عقولنا، أن هنالك مجالا يشتغل فيه أهل الفقه وهنالك مجال يشتغل فيه أهل الحديث، حتى إننا وإن كان الأمر مدرسيا نتحدث على أن الفقه في جهة وأن الحديث في جهة. وقد تطور الأمر إلى أن وصل إلى ظاهرة سلبية مفادها أن أهل الحديث يشنون حملات شعواء على أهل الفقه، وأن أهل الفقه كذلك يردون بأمثال هذه الحملات على أهل الحديث. وقد غاب عن هؤلاء أن في المسألة عندما نعود إلى العلماء الرواد الذين قعدوا لهذا العلم ولا سيما عن الحديث، لم يكونوا يتكلمون عن الحديث بمعزل عن الفقه، بل إن الفقه كان داخلا في اشتغال المحدث، كما أن المحدث لا يمكن أن يتكلم عن الفقه إلا إذا أو لا يمكن كذلك أن يقول لا ينبغي أن يتحدث عن الفقه لأنه ليس من اختصاصه. وإنما نجد أن علماءنا الذين هم رواد في هذا المجال تكلموا عن النص الديني في علاقة متكاملة منتظمة تجمع بين الرواية والدراية. وللأسف نجد أن بعض العلماء تكلموا ولو بحسن نية عن هذا الأمر، فأسهموا في اتساع الفجوة بين الأمرين، السنة بين أهل الفقه وبين أهل الحديث. والحقيقة أن علماءنا الرواد الذين تكلموا عن قضية الحديث لم يكونوا يميزون في اشتغالاتهم المتعلقة بممارسة الفهم على مستوى النص بين الحديث والفقه، وذلك لأسباب عدة، منها
أن مجال اشتغال المحدث إنما هو مجال، كما أنه يتحدث عن الرواية ففيه جزء كبير من الدراية وهو الذي يشتغل عليه الفقيه. فعندما نتكلم عن مختلف الحديث، وعندما نتكلم عن الناسخ والمنسوخ في الحديث، وعندما نتكلم كذلك عن الحديث المضطرب، وعندما نتكلم عن الشذوذ، فهذه أمور كلها ترتبط بالدراية كما أنها ترتبط بالرواية. إذن لا يمكن الفصل بين الرواية وبالدراية في معالجة النص. ثانيا هو أن بعض العلماء الذين تكلموا عن النص من حيث قبوله إنما جعلوا معايير من أجل أن يندرج هذا الحديث في خانة المقبول، وهو أنهم قالوا أن لا يكون هذا الحديث أو أن يكون هذا الحديث مرويا من قبل راوية فقيه، والمعنى أنه لا بد للراوي من أجل أن تقبل روايته أن يكون فقيها. ثالثا وهو أن علماءنا الذين قعدوا لعلم الحديث عندما كانوا يتكلمون عن الحديث لم يكونوا يميزون بين النص باعتباره نصا من حيث الرواية وبين النص باعتباره نصا من حيث الدراية والفهم. ولذلك أسوق إليكم نصوص منها نص الإمام الحاكم الذي يقول واحد من علم الحديث معرفة فقه الحديث، من علم الحديث معرفة فقه الحديث، إذ هو ثمرة هذه العلوم وبه قوام الشريعة. فأما فقهاء الإسلام أصحاب القياس والرأي والاستنباط والجدل والنظر فمعروفون في كل عصر وأهل في كل بلد، ونحن ذاكرون بمشيئة الله في هذا الموضوع فقه الحديث عن أهله، ليستدل بذلك على أن أهل هذه الصنعة من تبحر فيها لا يجهل فقه الحديث، إذ هو نوع من أنواع هذا العلم. نص آخر لابن حجر يقول: فالحق أن كل منهما، ويقصد فقه الحديث ومعرفة صحة الحديث ومعرفة وطاقة الحديث، في كل علم حديث في علم الحديث مهم لا رجحان لأحدهما على الآخر، إلى أن يقول في نهاية النص: ومن أخل بهما فلا حظ له في اسم المحدث، ومن أخل بهما فلا حظ له في اسم المحدث. بمعنى آخر أنه لا يمكن أن نقع في تلك الفجوة التي هي بين النص وبين فهم النص، وإنما الأمران يتضافران فيما بينهما من أجل الوصول إلى رؤية راشدة متكاملة. أما أن يزعم كل أحد أنه في جانب وأن يأتي بأقوال تخصه من غير أن ينفتح على الآخر، فإن ذلك يسقطنا في التضاد وفي التنافر وفي تمزيق هذه الأمة، والحال أن الأمة بحاجة إلى تضافر الجهود وإلى التكامل وإلى التضافر للتعاون، وهذا هو الأساس والمفتاح الأساس الذي ينبغي أن يكون في أي عمل إصلاحي. أقول ما تسمعون والحمد لله رب العالمين. الأستاذ مرسي هنا ركز على أهمية تكامل العلوم المعارف وأثر ذلك في الموضوع الإصلاحي التربية والتعليم. ختامه